سلام سلام حبيباتي، ان شاء الله حكم بخير وعلى خير. جيت واليوم جبت لكم كما شفتوا العنوان تاع la vidéo، جيت نوريكم هاد les crèmes، crème المعجزة و le gel intime من شركة ارفيا. صدقوني انا عن تجربه نجرب ونتيستي des produits، كي نلقى فيهم كيما نقول لك يخرجوا عليا ونلقى فيهم نتيجة راح نحطهم لكم في القناة تاعي. يعني jamais انايا نحط des produits انا jamais جربتهم و jamais لقيت فيهم نتيجه، ما نقدرش انا نحطهم لكم ولا انا نقول لكم ننصحكم بهم، نبيعهم لكم ولا نقول لكم شروهم. جبت لكم هاد gel intime من شركة اغفيا هو او كريم المعجزه، روعه عن التعريف، صدقوني غير روعه. نبداو ب le gel intime. Le gel intime اول حاجة هو وكريم المعجزة غير تفتحيهم من ال pack تاعك تشمي البارفان تاعهم من البعيد. عندك le gel intime يشد لك اكثر من 48 ساعة البارفان تاعو. تاني حاجة اللي تعاني من ال infection والبكتيريا، وخاصة الفطريات المهبلية، وخاصة المقبلات على الزواج، يدير لكم يبيض لكم المنطقة الحساسة ويستعمل يستعمل حاجة اللي بزاف مليحة فيه، ويعني وجربوها المتزوجات وحطوا لي في التعليقات يعني وعيطوا لي في التليفون وقالوا لي يعطيك الصحة. يعني يضيق منطقة المهبل ويبيض المناطق الحساسة، وخاصة يمد واحد البارفان روعة. يعني تستعمليه يضيق المنطقة المهبل، يبيض، عنده بارفان تاعو شابة، ويحمي من البكتيريا، وخاصة اللي عند الفطريات المهبلية راح يقضي عليهم تماما. يعني هاد le gel ننصحكم به، يستعمل زوج مرات في اليوم، وبعد على البارفان تاعو الغنية عن التعريف، يعني من بعد تشميها. نروحوا لكريم المعجزة. هاد la crème كيسموها كريم المعجزة، ما غلطوش انها صح حقيقة المعجزة. شوفوا نبداو بالاخر تاعها الاول، تستعمل لترطيب الجسم كامل بعد الدوش، نرطبوا بها الجسم تاعنا. ثاني حاجة عندها واحد البارفان تاعها تشموها من البعيد. ثالث حاجة اللي مليحة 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 فيها وشنو، تستعمل لتبيض المناطق الحساسة والمناطق الداكنة في الجسم، فهمتوني؟ والوجه تستعمل كذلك للوجه، تضوي الوجه، تصفية وتعطي لك شغل هكا اطاله، شغل هذاك الوجه تبيضه هكا وتضويه. صدقوني هاد المنتوجات ننصح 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 بهم المتزوجات المقبلات على الزواج، حتى les jeunes filles ننصحكم بهاد المنتوجات، يعني متعددين الاستعمالات، وننصحكم بها، فهمتوني؟ والبنات اي استفسار ولا اللي تحب تكوموندي عندي التوصيل متوفر 58 ولاية، تطلب بهاد numéro téléphone، تبعت لي فايبر ولا واتساب. مرحبا بكم.